الطبيعة. النهاردة نزلت كده نواحي نهر النيل على شط المنصورة، وبالكاميرا المتواضعة جيت أصور. بس أنا هسيب الفيديو أمامك. ممكن تلاحظ فيه أشياء مش واضحة، رمال، نيل، طيور. أنا مخليها طبيعة. طبعا فيه مناظر يمكن بضطر، أنا آسف، ببعد الكاميرا عنها لأن عندنا التصوير خطر. في ناس ما تحبش تظهر أمام الكاميرا، فبهرب شوية كده، بهرب شوية من قدام الكاميرا. بتيجي على قطعة رملة، على شجرة، ممكن أظهر حاجة في السماء، حاجة في الأرض. فتابعوا وأنتم بحس الخبير، وهي إلى عشاق الطبيعة هذا الفيديو. مش هتكلم فيه خالص لغاية ما يخلص وتقولوا رأيكم في الآخر.
ما شاء الله ما شاء الله. ولدت ما شاء الله، خير ان شاء الله. دربها بس، دربها على الرضاعة. ولد جديدة دي والله قديم. ما ولدت لا شهرين دي. لو ولدك ما حلبت ناخذ منها يا الله وتروح ماشي. ليه يا اخي؟ عايز الطبي. طبيعي فدتها في اللبن. صار والله فيها اللبن. بس ما تخليناش نحلب. يا الله ياخذ بقول لك بتقر للنسوان اكثر. خلي المرأة تاخذ تقعد تحتها. النسوان بحلبن. اوعى اوعى. وفيها اللبنة خلينا منها بكره هي وقامت البرة وقامت لا ده ما طب رضعش المرضع ده. هي ده مش ما رضعش ده. خلي مقزول دائما يمسك معك. عاد زول يعجها بحطها بشبعها عاد. لا قوم يا بابا، قوم قوم قوم، يخرب بيتك من السكن، قوم. صار يشح فيها اللبن والله. فيها دلتها مليان. كويس اللي ولده. ذاك بياخذوا يدوا الكباب بياخذوها هي. لا ما ياخذوهاش خلاص. موجود عنده. ومشروع قا. بدل ولدت يعني تبقى لتك خلاص. خلاص اللتة تبيع الولد. ما شاء الله. بعد 6 اشهر تبيع الولد. الجاموس بس ما تقدرش تتصرف فيها. تبيع ولدتها ليك حلال. لا وهي طيبة لتك بس ما تبيعهاش. ما تلبيحهاش دي ماضينا على ورق. لو بعتها ياخذوا فلوسهم. والله عن طريقهم. حسية. مش ماضي ورق وشيك على بياض. بس في ناس ضعف نجي نضارين عليه. لا انت القى لك زور وطبعها والله العظيم دي لبنها يكفي البيت مصاري. اي حاجة من باب الله. في النجم ما زال في البيت جدي. لا ما شاء الله يضحكون مداركين يبنوا بيوت حاجة ثانية لنا. حياة كريمة. حياة كريمة. بارك الله فيك، بارك الله فيك. شكرا.